هذا واني بالفناء يرضي بالذبح بصور ربوبهم اتوضا وزن اليمام فصولجاني في يدي فسجدت ارفع دمعتي واقرا حاولت قتلي والبلاد تقرني لكنني ما زلت حيا ارزا حيا تزليني في القمير وتهزا والنساء لا تخطئ قبل الكلام وقبلي حين اقترف باي فاصله في الروح اعترف هل يمنح الوجه الطفل مناسكه بعض الحمام واني فيه احترف ويحي تعاظم في روحي فمزقها قصيده في تكايا الشعر ترتجف عانقتها وحروف النور نائمه فلم تفق وتولى وجهي الاسف يا من مهد القباب الصفر اسجدها اني بها بالقباب الصفر اعتكف عند الهديل المدلى في ضفائرها عند السلام ووجهي ليس مكتشف وجهي انا خوضها الكوفي مسجد اني الحمام وامي القدس والنجف وجهي انا خوضها الكوفي مسجد اني الحمام وامي القدس والنجف كل القباب لا برويشها ابدا اما المجارين من احداثها برفو ترخي لهم عنبا اذ كفهم رفعت كم يسكرون به كم تسكر الغرف نصف صباح بيروت اغان ونصفه وجل البلاد تراب وقليلها يقول وقليلها رغم أنف الحتف يحيا وكثيرها بلا سبب يموت مثل المنازل والبيوت الباب لصق الباب جنة والي وهذا الباب تاب